السلام عليكم يا خاوتي، واش راكم؟ ça va؟ يا خاوتي، هذه رسالة للرئيس الجزائري عمي تبون. أنا جزائرية، أنا من ولاية الطارف جزائرية. يا عمي تبون، حبيت برك ترد على هذا السؤال تاعي. طرح عليك واحد السؤال يا عمي تبون، انت قلت أنا طلبت من مصر باش فتحت الحدود من الرئيس السيسي العفن، هذاك الرئيس السيسي العفن، فطلبت منه باش يفتح لك الحدود باش تروح، باش تمشي تحرر فلسطين بالجيش تاعك. d'accord، راني d'accord معاك لهنا. هضرت يا عمي تبون، برك انا من الكذب، برك انا تو وعمي شنقريحة قاعدين يكتبوا علينا غير الكذب، وقاعدين يتكذبوا فينا، فهمت؟ قاعدين تكتبوا علينا وتكذبوا فينا، سمعت، تكذبوا فينا باللي الجزائر عندها السلاح والجزائر عندها الغواصات. وكان c'est vraiment عندها غواصات، كيفو عندها الغواصات؟ الغواصات، البحر الأبيض كاع مفتوح، تقدر توصل حتى عند إسرائيل، تقدر توصل حتى عندهم تما، وما يقدر حتى واحد يكونتروليك وما يقدر حتى واحد يشدك. برك انا من الكذب تاعك يا عمي تبون، برك انا وتعملي شنقريحة حنا ضعاف، ما عندنا والو، ما كاين والو. وكان صح عندنا، ما تروحش demander الجيش المصري هذاك السيسي المجرم، تقول السيسي فتح لنا الحدود، فتح لنا الحدود، ما كاش من عندك غواصات، روح الغواصات تاعك. انت كذاب، انت قاعد تكذب على الشعب الجزائري على خاطر les élections، والشعب هذاك والشعب الجزائري تاعنا هذاك كيما قاطع، فهمت؟ الشعب الجزائري هذاك كيما قاطع، سمعت، هما كيامنوك، سمعت، ما يقراو ما يشوفوا والو، فهمت؟ ما فهمش ما راه تبون. برك انا من الكذب تاعك، سمعت، ما عندنا لا غواصات، ما عندنا والو، ما كاين والو، لا غواصات، ما كاين والو، ما عندنا والو. كان vraiment صح تروح باش تحرر فلسطين وكان مشيت بالغواصات، ما تحتاج لا سيسي لا يفتح لك لا والو. انت كذاب، كذاب الدليل، ما عندنا لا غواصات، ما عندنا لا جيش، ما عندنا والو. هذا هو الدليل، اقسم بالله العظيم هذا هو الدليل، الدليل بلي ما عندنا والو حنا في الجزائر. وكان صح حبيت تروح تحرر فلسطين تمشي بالغواصات، كي تقول عندك ستة غواصات والزوج جايين، زوج غواصات كافيين، سمعت، توصل حتى لغزة والبحر الابيض المتوسط. هذا الدليل بلي ما عندنا والو، سمعت. انت نسيت الغواصات، mais ربي يخلصكم كامل، ربي يخلصكم كامل، سمعت. تخدم كيما نقولوا عمي تبون، انت تستغل في القضية الفلسطينية للانتخابات. برك على عمي تبون، برك على من الكذب، والله برك على من الكذب عمي تبون، برك على من الكذب، برك على والله العظيم، سمعت. كون راجل وقول صح، ما عندنا والو حنا في الجزائر. خاوتي الحباب، بارطاجيو هذه الفيديو، سمعت. انا جزائرية وافتخر، سمعت، وانا لا ابيع وطني كما في خيانة اللي باعوه، سمعت. وانا اقول الحقيقة، انا اقول الحقيقة، سمعت، اقول الحقيقة ولا اخاف من اي احد الا من الله سبحانه وتعالى. السلام عليكم، بارطاجيو و abonnez خاوتي، الله يحفظكم، السلام.